للشغل انه زين، عيون. هذا الشيء تقدر تلقي له حل، تقدر تشوف والله لك أخوي، چاره لك هذا الشيء، مو قبل تقول اريد اطلق. انت ما صار لك 6 اشهر من تزوجت. شو اسوي لعد اذا؟ يعني انت بعدك عريس. يعني 6 اشهر، هسه 6 اشهر مو شوية ترى. لا، حسوني حتى لو يعني اسمع. عادي والله، كم مرة حكيت وياها، نبهتها، سويت ولا يمها. والله حسوني، ما في شيء هذا ترى. الشيء انا ما ايدك فيه، انا هذا الشيء ما ايدك انا فيه. وصلت لك اياه عمي، انا من هنا اليومين هذا افتح وياها الموضوع وديها لاهلها. شنو خوش تقول خويا؟ لها؟ اي والله. امي درت بهذا الحكي لو ما درت؟ روح انت وصل لامي. والله يا الله، ذاك اليوم تزوج يريد يطلق هسه. يما اسمعي، ابنك ايش فيها، شو مسوي؟ يريد يطلق مرته. زين، على شنو يطلقها؟ ما عرفت انت شنو يطلقها ليش؟ والله لين ما تكوي له ملابسه، ما تسوي له ريوق. شنو هاي؟ هذا مو عذر. ما صار لهم 6 اشهر من الزوجة، ومعقولة هيك صارت عندهم سوالف؟ غير ابنك بعد. استغفر الله يا الهي، خلي ولا هذا يحكي وحده.